لا مدام مش هزوقك مدام، مدام مش ما تخليني فوت اقتحام. قد ما جوزك او صاحبك او خطيبك يشد فيه من هيك يتعمشق فيه حتى فيه يتعنزق ما بيقطش. هيدا ليكي شو ضيان مدام، هيدا ما بيفنى، هيدا ما بيفنى مع العمر. مثلا ضيان بيحمل تقل، بيحمل اوزان، قد ما جوزك او خطيبك تعمشق فيه مدام، تعمشق فيه وتعنزق فيه ما بيقطش. مش معقول. بعتذر بس حلاوة كثير. طيب مش مثل الدغري هدوليك تق بطقوا، هيدا ما بيقطش. لك يا رولا ما نسند يا رولا. يا الله. هلا على البحر بدل ما تروحي تعملي عملية تجميل بتروحي على الترومبه بتقولي لهم انفخوا، بينفخوا بعيدك يا قليل 23 مرة نخلص اليوم. وظفك؟ ما وظفني. هالمرة وعيت مأخر ومعلقت بعجقة سير، بركي حظي بيتغير وبرجع بتفائل بالخير. بس شافتني السكرتير قالت لي شكلك لزقة، مش فاضي لك المدير وهلأ في عنده عجقة. وظفك؟ لا ما وظفني. صاحبته اهتمت فيي وسيفيتي فوتت له، توظفنا وهيدي هي مثل الأم دعيت له. قال لي الظاهر ما بتفهم، ما في عنا وظايف.